السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال الكونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 1 اللي إن شاء الله غادي يكون فيه الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون أوردينير سيسيون نورمال ديال 2021 ديال هاد العام هذا الخاص بكلية الاقتصاد ابن طفيل بمدينة القنيطرة FSGS كينيترا. دونك بالنسبة لهاد ليكزامان اللي هو سو فورم دو QCM اللي فيه 12 كيستيون، دونك كاين اون سول ريبونس اللي صحيحة بارمي هاد لي كيستيون كلهم. دونك كاينة بارتي 1 اللي هي بارتي تيوريك وكاين بارتي 2 اللي هي بارتي براتيك. دونك نبداو ببارتي 1. D'après la méthode du flux, le crédit d'un compte représente des emplois. Le débit d'un compte représente des emplois. Le débit d'un compte représente des ressources. Là, c'est la méthode du flux. Ra débit ou emploi. Au crédit ou la ressource. الجواب الصحيح هنا هو ب، يعني ان لو ديبي دان كونت ريبريزونت دي زومبلوا. يعني مثلا ملي كيكون اشا دو مارشانديز في الديبي كيعني بان اشا دو مارشانديز امبلوا. باغ اكزومبل ملي كيكون لا بانك في الديبي يعني لا بانك امبلوا، والامبلوا هي لي رياليزاسيون دو كلك شوز. مثلا ملي كيكون الفورنيسور في الكريدي يعني ريسورس، مثلا اشا دو مارشانديز ديرها في الديبي وفورنيسور في الكريدي يعني ان l'emploi هي achat de marchandises و الريسورس. هاد الاشا دو مارشانديز كيفاش تشريناها؟ شريناها من عند الفورنيسور، دونك الفورنيسور كيتعتبر ريسورس، داكشي علاش كيدار في الكريدي. كيستيون رقم 2، سولدي ان كونت. شنو كنعنيو بسولدي ان كونت؟ انيلي لو سولد دان كونت، اريتي ان كونت، ولا كونترولي ان كونت، ولا aucune réponse ne convient. دونك هنا كنهضروا على سولد دان كونت هي لاغيت ديال الكونت ولا الفيرمي ديالو. دونك الجواب الصحيح هو اريتي ان كونت وسولدي. كيستيون رقم 3، l'entreprise acquiert un véhicule de transport pour 230 000 dirhams à crédit sur une période de 24 mois. Donc on a une période de 24 mois. Donc هاد l'opération كيفاش كتكونطابيليزا؟ غادي نديرو في الديبي ماتريال دو ترونسبور حيت فيكيل يعني 23 40 كوم ديال 23 40 ماتريال دو ترونسبور. وفي الكريدي غنديرو فورنيسور دي زيمبليزاسيون لانه اكثر من عام. دونك لو كونت ديال 14 86. هادي هي لا كونطابيليزاسيون. لو كان قالوا لي اقل من عام غنديرو ديت سيغ اكيزيسيون دي زومبليزاسيون، ولكن هذا اكثر من عام. دونك الجواب الصحيح هو سي. كيستيون 4، le compte de produits et charges CPC. Le reflet de la situation financière, le reflet de l'activité de l'entreprise établi à partir de tous les comptes de plan comptable général. Donc الجواب الصحيح هو B. B هو la bonne réponse. حيت لو CPC كيعطينا الوضعية ديال l'activité de l'entreprise، l'activité d'exploitation, l'activité financière et l'activité non courante. يعني منو كنعرفو l'activité ديال l'entreprise واش rentable ولا pas rentable. لا ريبونس سي راه خطأ، حيت راه كنعرفو ان السي بي سي كيدخل فيه غير لي كونت ديال الكلاس 6 لي شارج والكلاس 7 لي برودوي. لو كونت فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز كريديتور. ملي كيكون الكونت فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز كريديتور يعني كيكون سولد كريديتور. اش كيعني؟ كيعني بان البوست دو فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز واش في ستوكاج ولا اوغمونطاسيون دي شارج، ولا البوست دو فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز doit apparaître au niveau de CP moins. الجواب صحيح هو هذا. حيت علاش؟ حيت هاد لو كونت ديال الفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز راه شارج، وكنعرفو ان شارج راه الكريدي هادي شارج كيكونو بليس في الديبي او موان في الكريدي. بما انه كريديتور دونك غتكون اشاره سالبه. هنا دي ستوكاج لا، حيت دابا الفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز شنو كيساوي؟ هو ستوك فينال de marchandises moins stock initial de marchandises.
Donc il y a qu'une variation de stock de marchandises positif. شنو كيعني؟ كيعني ان عندنا ستوكاج. الى خرج نيجاتيف عندنا دي ستوكاج. دي ستوكاج يصير حتى هاد دي ستوكاج راه تقدر تكون صحيحه، حيت ملي كيكون الاشاره ديالو كيكون كريديتور يعني ان هذاك ملي يكون كريديتور ça veut dire que داك لو ستوك انيسيال اكبر من ستوك فينال. ستوك انيسيال كبر من ستوك فينال، داكشي علاش كيكون سولد كريديتور. دونك يعني دي ستوكاج يعني راه هادي بوتيتر صحيح، ولكن الاستاذ هو قال لك ان سول ريبونس. دونك غنسبقوا هادي لو بوست دو فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز و اباتر او نيفو دو سي بي سي افيك الشهر ديال الموا، اشاره الموا. نمشيو دابا للبارتي جوج ديال ليكزيرسيس. La société Shems, dont l'objet social est le nettoyage, a été créée le 1 octobre 2018. Son bilan d'ouverture se présente ainsi. Donc, attends, on a le bilan de l'entreprise, la société, Arwa, bilan équilibré, bilan d'ouverture. Donc, attends, les opérations comptables réalisées lors du premier mois d'activité sont les suivantes. Donc, on va les mettre. Moi, le compte de la caisse au 31 10 2018. 31 10 2018. Tu fais le compte de la caisse اللي خرجنا فيه، يعني نشدو الكونت شيماتيك ديال لا كيس. ها هو لا كيس 51 60 تي بي كريدي. من هنا عندنا لا كيس، هنا ما كاين والو زيرو، يعني سولد انيسيال ما كاينش. دونك هنايا اي اوبيراسيون فيها كيس غنشدوها. Donc on a achat de matière, non, caisse, non, caisse. Donc on a retrait de la banque 13 درهم. Donc on a la caisse هيكون débit 13 درهم. Règlement de l'activité dite envers le fournisseur par en espèces. المهم هنايا باش نقدروا نجاوبوا على هادشي، المهم ندير لي كونط ديال الفورنيسور، ندير الكونط ديال الفورنيسور حتى هو فورنيسور. خاصني باش نجاوب على هذا فورنيسور عندنا 2000 في الكريدي حيت هو باسيف. دونك اي حاجه فيها اشا دو ماتيير بروميير ا كريدي، دونك 2500 بالنسبه لهاد لوبيراسيون فورنيسور في الكريدي. اشا دو برودوي دونتروتيان ا كريدي 5900 هي في الكريدي. دونك بايمون بار شيك دين انسيرسيون بيبليسيتير. دونك هنا شي حاجه اللي فيها بريفمون فيسكال، انكيسمون دي شيك بانكير، اوتري. المهم شحال كيتسنى الفورنيسور. دونك سولد كريديتور حسبوها. دونك خرجت لينا 10600. يعني دابا قال لك ريغلومون دو لا توتاليتي دي ديت انفير لو فورنيسور اون اسبيس، يعني الفورنيسور كيشنا 10600 كلها غنخلصوها حنا الكريدي. حسب دابا السولد ديبيتور 2400. هذا هو السولد ديال لاكيس. عفوا هادي راه 2400 10400 ماشي 600، غير غلط في الكالكول. هادي راه 10400. دونك هنا 13000 ناقص 10400 هي 2600. هادي اللي جمعناهم عطاونا 10400. دونك الجواب الصحيح هو السي. دونك الا جمعنا هادو غنلقاو سولد كريديتور ب 10400. دونك 13000 ناقص 10400 هي 2600. دابا نشوفو السولد ديال الكونت دو لا بنك. دي بي كريدي. دونك عندو 13000 درهم في الدي بي الاولى. فون دو بريستاسيون، فونت يعني ديما كنبيعو لا بنك زادت 12000. دونك حاجه فيها بنك. بايمون بار شيك بانكير دين انسيرسيون بيبليسيتير 1500 درهم. دونك غنديرو خلصنا دونك في الكريدي. ريباراسيون دو لا فواتير دو ليفريزون ريغلي بار شيك 500 درهم يكون في الكريدي. prélèvement bancaire relatif à l'échéance de l'emprunt dont 200 درهم d'intérêt راه داخله فيها.
خلصناها باغ بنك دونك 2200. encaissement دي شيك بونكير غومي باغ دي كليون. encaissement يعني تخلصنا دونك لا بنك عاد تزاد 5000 دونك روتيري دو لا بنك بور اليمونتي لا كيس دونك 13000 تنقص لا بنك دونك هكا نحسبو دابا السولد دونك خرج لينا السولد ديبيتور 13800 يعني شدو هذا ناقص هذا سولد ديبيتور 13800 الجواب هو سي هو هذاك. شوفو دابا لو كونت فورنيسور. لو كونت فورنيسور كونت سولدي. علاش كونت سولدي؟ حيت دابا هاد لوبيراسيون هادي قالك ريغلومون دو لا توتاليتي دي ديت انفير لو فورنيسور. دابا وصلنا هاد لا دات هادي تحسبنا لي السولد ولكن هاد 10400 في اخر اوبيراسيون هنا راه قالك خلصنا لا توتاليتي دي ديت انفير يعني الكونت كونت سولدي مبقى فيه والو صافي تخلص كونت سولدي تخلص يعني كونت سولدي جواب صحيح هي هادي. لو كونت كليون دابا نشوفو كليون كان عنده 6000 درهم في البيلون دونك ديبي حيت هو الموديل اكتيف. شوفو لي زوبيراسيون اللي فيهم الكليون يعني فيها فونت ولكن اكريدي كليون دونك هنا كليون دونك هي انكيسمون دي شيك بونكير غومي باغ لي كليون دونك نقص خلصنا كليون دونك 5000 هنا دونك هادشي اللي عندي لي كليون غادي يكون سول ديبيتو ب 1000 هو اللي بقى سول ديبيتو ب 1000 ها هو كونت كليون سول ديبيتو ب 1000. هنا غير غلط بغيت نكتب هاد سول ديبيتو هاد الجهه هادي وكتبتو هنايا غير خطا كسرتو صافي. دونك لو مونطون achat consommé du matière et fourniture شحال كيساوي achat consommé du matière et fourniture دونك achat consommé du matière et fourniture نحسبو الكونت ديالو ها هو. بعد اول حاجه عندي واحد 2500 دونك ها هي 2500 زائد achat de produits d'entretien 5900 حتى هي راه داخله في achat consommé du matière et fourniture غير بجوج هادو. شوفو شي حاجه اخرى صافي هادشي اللي كاين دونك غتعطيني 8400 ها هي 8400 هادي achat consommé du matière fourniture حتى هادي كنجمعو هاد الجوج صافي 8400 ها هو الجواب الصحيح 8400. Le résultat du CPC de l'entreprise au 31/10/2018 لو ريزلتا نحسبو لو ريزلتا ديال سي بي سي يعني حنا غنشدو لي برودوي موا لي شارج. غنخدم انا بطريقه سامبل برودوي حيت الريزلتا اللي كتساوي برودوي موا لي شارج لي برودوي موا لي شارج داكوغ. المهم هادي برودوي هادي شارج هادي شارج بايمون شارج ريباراسيون شارج بريليفمون هادي هادشي غير هاد 200 درهم هادي كتمثل شارج ماشي كلشي غير هاد 200 درهم هادي نو صافي هادشي اللي كاين نحسبو. دونك برودوي اللي فيهم بي نديرو برودوي واحد هو 12000. ما تخدموش الطريقه باش ما تضيعوا الوقت خدموها بالسي بي سي بهاد الطريقه هادي برودوي ناقص لي شارج بلا ما ديطايو. دونك ناقص ها هو برودوي هاد 2500 5009 هادو كلهم شارج achat charge insertion publicitaire la charge publicité réparation de la voiture charge intérêt هذا charge financière d'accord. اما هاد les autres لا نجمع هادشي كلشي ديال لي شارج تعطيني 10600 يعني يخرج ليا هو 1400 هادي الريزلتا 1400 دونك ها هو الجواب الصحيح الريزلتا 1400. هذه طريقه سامبل لي برودوي مو لي شارج. دابا نحسبو التوتال دو لاكتيف دو بيلون دو لونتربريز داكوغ. المهم بالنسبه للكونستريكسيون هذا بقى هو ما تبدلش هذا بقى هو ما تبدلش. الكون ديال الكليون راه حسبنا الكون ديالو ولا فيه 1000 يعني الكليون غيتبدل يولي غير 1000 داكوغ. لا بنك 13800 هذه ولات 13800 وظهر واحد الكونت جديد اللي هو ناقص اللي هو فيه 2600 بلا ما نعذبو راسها قال لك واحسب غير لاكتيف داكوغ ونجمع 30000 حيت هادو ما تبدلوش زائد 2500
زائد 25,000 زائد 1000 زائد 13,800 زائد 2,600. دونك إلا جمعت هادو غيخرج ليا 72,400. ها هو 72,400. غير هادوك اللي تبدلو راه حسبتهم الكليون لا بونك لا كاس لا كاس زادت. دونك هي 72,400 باش ما نضيعش الوقت. ها هو اكزامان ساهل يعني ما دوز مع حتى 15 مينيت صحيح وتجاوب عليه. دونك جيسبيغ انكم استفدتو. او ريفوار حتى اوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.